الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الذي وصفه ربنا تعالى بقوله: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وعلى آله وصحبه حماة الدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حياكم الله وبياكم وسدد على صراط الحق خطانا وخطاكم، ودمتم طيبين مباركين سعداء في كل آونة وأخرى. أيها الإخوة الكرام، حفلنا المبارك أحييكم بتحية فيه القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أهلي وخلاني، أهلا وسهلا بكم أهلي وخلاني، سكنتم في منايا كل وجداني. هذه القوافي أتتني تنتشي فرحا، هذه القوافي أتتني تنتشي فرحا، وحدثتني حديثا دون عنوان. إخواني السلفيين، لا تزال السنة النبوية الشريفة التي تعد المصدر الثاني للتشريع الإسلامي بعد القرآن تتعرض لمحاولات للنيل منها تبرز بين الحين والآخر في صورة مزاعم تتراوح بين الإدعاء بأنها مكملة للقرآن الكريم وإنكار السنة النبوية، كما ظهرت جماعات مارقة عن الدين تنكر حجية السنة في التشريع إما جملة وتفصيلا، وإما بإنكار ما جاءت به زائدا على القرآن الكريم. فرسان السنة موضوعي محفوف في الفقرات التالية. الوقفة الأولى في بيان تعريف السنة لغة واصطلاحا. فالسنة لغة الطريقة، كذا في القاموس واللسان، ومنه قوله تعالى: سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. وسنة في اصطلاح المحدثين ما أثر عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو صفة خلقية أو خلقية. الوقفة الثانية مكانة السنة. القرآن الكريم هو المصدر التشريعي الأول في الإسلام، والسنة هي المصدر الثاني لأنها مبينة لأحكامه، موضحة لإبهامه، ومشرحة لأحكامه وأهدافه. قال تعالى: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. والرسول صلى الله عليه وسلم كما خص بالوحي المتلو وهو القرآن الكريم، كذلك خص بالوحي غير المتلو وهو السنة، لا مندوحة عن اتباعها. قال تعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وقال عليه السلام: ألا إني أوتيت القرآن ومثله معه وهو السنة. الوقفة الثالثة الأدلة على أن إنكار السنة طعن في الإسلام، ومنها أولا الإجماع. اتفق العلماء الذين يعتد بهم قاطبة على حجية السنة. قال الشوكاني في إرشاد الفحول: إن ثبوت حجية السنة واستقلالها بتشريع الأحكام ضرورة دينية، ولا يخالف في ذلك إلا من لا حظ له في الإسلام. ثانيا نصوص القرآن والسنة. فالقرآن والسنة وإجماع الأمة مطبقة على لزوم اتباع السنة. قال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال عليه السلام: تركت فيكم أمرين
لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي. وقال أيضا: يوشك الرجل متكئا على أريكته يحدث بحديث من حديثي فيقول: بيننا وبينكم كتاب الله عز وجل، فما وجدنا فيه من حلال استحللناه وما وجدنا فيه من حرام حرمناه. ألا وإنما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل ما حرم الله. ثم قال البيهقي رحمه الله: وهذا خبر من رسول الله صلى الله عليه وسلم عما يكون من بعده من رد المبتدعة حديثه، فوجد تصديقه فيما بعده. ثالثا، أقوال السلف. قال السيوطي رحمه الله: فاعلموا رحمكم الله أن من أنكر كون حديث النبي صلى الله عليه وسلم قولا كان أو فعلا بشرطه المعروف في الأصول حجة كفر وخرج عن دائرة الإسلام، وحشر مع اليهود والنصارى أو مع من شاء الله من فرق الكفر. الوقفة الرابعة: السنة ومنكروها من الفرق الضالة في الواقع. قد كان لمنكر السنة قديما أثر كبير في ظهور منكر السنة، لذا رأيت مناسبا أن أتحدث عنهم نبذة سريعة. وهم الخوارج الذين أنكروا عنها إلا الإباضية منهم، وكذا الشيعة فإنهم أعداء السنة الذين يتهمون رواة الأحاديث من الصحابة فضلا عن غيرهم، فإنهم قدحوا فيهم وتقولوا فيهم الأقاويل. وكذا أفراخهم من المعتزلة، وكذا المستشرقون في زماننا الراهن، وكذا غلاة الفلاسفة والفرق الباطنية وغيرها من الملل التي لا حظ لها في الإسلام لدى أهل السنة والجماعة. الوقفة الأخيرة: منكر السنة في القارة الهندية. يقول الأستاذ المودودي رحمه الله: ما أن حل القرن 13 الهجري حتى دبت الحياة في هذه الفتنة، فتنة إنكار السنة وحجيتها من جديد، فكانت ولادتها في العراق وترعرعت في الهند، وإن بدايتها لتعود في الهند إلى سيد أحمد خان ومولوي جراح علي، ثم كان فارسها المقدام مولوي عبد الله جكرالوي، ثم تسلم الراية مولوي أحمد دين أمرتسري، ثم تقدم بها مولانا أسلم جراجوري، وأخيرا تولى رياستها إلى غلام أحمد برويز الذي أوصلها إلى ساحل الضلال. ويقول أيوب السختياني: إذا حدثت الرجل بالسنة فقال دعنا من هذا وحدثنا من القرآن فاعلم أنه ضال مضل. وأخيرا أختم موضوعي بقول الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله: دين النبي محمد أخبار نعم المطية للفتى الآثار، لا ترغبن عن الحديث وأهله فالرأي ليل والحديث نهار. هذا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.